شكري الله يرحمه، قالوا له كيفاش قتلوه، ولا العريض مخه قعد عام 87 bloqué. وباش فهمت، قال اللي قتل شكري العريض على دراجة نارية من نوع الموبيلات. حلايبي قتله يا معلم. فيسبا سكوتور، فيسبا موبيلات. وقال وعمر القاتل ساعة أولا كي بحثنا شكري الله يرحمه ما قال شيء لتو، وكما قال لنا بوشلاكة الجثة ميتة ما. وبعد قال لوليد يعني بالتدقيق، لوليد هذا عمره يتراوح بالدقة، عندنا الدقة في الداخلية، عمره من 25 سنة ل 40 سنة. يا معلم 45 سنة، 25 سنة، 40 سنة، ما بيناتهم 15 سنة، معناها وراه واحد من تالي.